بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. دونك هذه البارتي الثانية في التصحيح ديال التمارين اللي بدينا في الفيديو السابق، وباقي لنا قلنا لا كلاس ايكيب وباقي لنا هاد الانترفاس جرافيك. الوغ هادي راه طالبينها هما بالايفينمونسيال، انا ما غنحلهاش بالايفينمونسيال، انا كندير دابا غير جافا، اصلا الفي بي بينو وبينها مودة. المهم قبل ما نكمل بعدا غنجي لنيت بينز، وواخا هما ما طلبوهاش منا ولكن غندير اون ميثود تو سترينغ، غندير لا ريديفينيسيون ديال لا ميثود تو سترينغ في لي كلاس كاملين. الا بغيت نافيشي ان اوبجي كيفاش ندير لها؟ فغندير لا ميثود تو سترينغ، دونك تو اس كونترول اسباس، ها هي تو سترينغ كيدير لك اوفر رايد يعني ريديفينيسيون، وهنا كيدير لك سوبر بوان تو سترينغ، يعني كدير لابيل لا ميثود تو سترينغ ديال لا كلاس مير. غتقول لي جوور ما عندها حتى كلاس مير، ها هي هنا غنقول لك بان كل كلاس قلنا في الجافا لا كلاس مير ديالها هي اوبجيكت، لان هنا راه كيدير لابيل ديال لا كلاس اوبجيكت لا ميثود تو سترينغ اللي كاينه فيها، ماشي هادشي اللي بغينا. دونك غنحذف هادشي كامل وغندير لافيشاج اللي بغيت انا نرجع. اشنو غنرجع؟ كيفاش بغيت نافيشي ان جوور، الوغ غنافيشي لو نون ديالو، اذا غندير نون كومبلي افيشي هي لو نون. الوغ شنو لي زانفورماسيون اللي عندي لو نون ولا بوزيسيون ولا دات دو نيسونس، وهاد اون ريزيرف بلا ما نافيشيها كاع. دونك نافيشي جوور فلان فلاني كيلعب في البوزيسيون فلان فلانيه، لا دات دو نيسونس ديالو هي كدا وكديه. مزيان، نجي هنايا نون كومبلي كونكاتيني شويه د ليسباس جو كوم كونكاتيني مع البوزيسيون، يعني جو كوم اتاكون جو كوم ديفونسور اكسيتيرا. نكونكاتيني عاوتاني سا دات دو نيسونس اي ونكونكاتيني مع دات دو نيسونس بوان فيرغول. دونك هاهي لا ميثود تو سترينغ ديال لا كلاس جوور. كابيتان نجي هنايا وهنا ما احتاجش نغيرها، ما احتاجش اصلا نديرها، ولكن حنا ماشي اشكال. علاش؟ لان لا كلاس كابيتان كتولد من جوور، فاوتوماتيكمون غيعيط على لا ميثود تو سترينغ ديال لا كلاس مير ديالها، ولا كلاس مير ديالها ما يحتاجش يرجع حتى الاوبجيكت، ماشي بحال جوور هنا. جوور هنايا لما درت ليه لا كلاس مير ديالها طاد يرجع الاوبجيكت، لان ما كايناش اون كلاس مير ديال جوور من غير اوبجيكت. اما كابيتان واش عندها اون كلاس مير من غير اوبجيكت؟ بيان سور اقرب كلاس مير ليها هي هاد جوور، فلما كيدير هنا سوبر راه كيقصد بها هاد جوور. اذا غيعيط على لا ميثود تو سترينغ ديال لا كلاس جوور، اذا غيدير لي هاد لافيشاج هذا. مزيان، اذا نحيد هاد الكومونتير هذا ونخلي هادي كوم سا. اونترينور نجي لتحت تو سترينغ، هنا غنحذف هادشي ندير لافيشاج اللي بغيت. شنو لافيشاج اللي بغيت لونترينور؟ غنافيشي لو نون ديالو وندير مثلا السنوات ديال الكونطرا ديالو مثلا. Alors return nom complet plus A concaténé nombre année contrat concaténé مع A كدا كدا année dans son contrat مثلا. هنا الواحد يدير لافيشاج اللي بغا. بغيتي مثلا تافيشي لو ديبي ديال الكونطرا ديالو امتى بدا، افيشي. بغيتي تافيشي شحال البريم انويل ديالو، افيشيها انت اللي بغيتي. انا خصني هاد الاختيار باش نبين لكم كيفاش دير لا ميثود تو سترينغ، كيفاش دير لابيل لا ميثود تو سترينغ. دابا نجيو لا كلاس ايكيب نمشيو نطلبوا شنو قالوا لنا نديرو. كلاس ايكيب اكري لا كلاس ايكيب كاركتيريزي يعني على لي فاريابل ديالها باغ لو نون دو لا فيل. دونك ديرها بعدا لو نون دو ليكيب اي لو نون دو لا فيل غيكونوا بجوجهم سترينغ. دونك برايفت سترينغ نون فيرغول نون فيل. Le nom de la ville qu'il représente, le nombre de matchs joués, le nombre de matchs gagnés pendant le championnat national. Et dans le nombre de matchs joués ou le nombre de matchs gagnés. J'ai un private, icône entier, private, int, joué, virgule, gagné. J'ai la liste de ces joueurs et son entraîneur. Et dans on crée des objets من les joueurs ou un objet من l'entraîneur. وهاد les objets من les joueurs غنحطهم في une liste. دونك غندير un array list. غنجي هنايا private array list ديال اش؟ ديال لي joueurs. دونك joueur نسمي l'objet joueur، نسمي الطابله joueur ايكالا new، اولا ما نديرش ليه initialisation هنايا، خليتها الكونستركتور alt entrée importer array list. on crée un objet من l'entraîneur private entraîneur ونسميه entraîneur. C'est l'objet entraîneur. Avec. Ajouter un accesseur à lecture seule pour la liste des jours. Alors on a à lecture seule. يعني ما بغيناش لي سيتر، بغينا غير
لي جيتر على ليكتور سول يعني بغيت غير نقرا لا فالور ما بغيتش نموديفيها لي جيتر كنقراو بهم لي فالور لي سيتر كنموديفيو بهم لي فالور اذا انا ما محتاجش انا دي سيتر غنكريي غير جيتر ديال لا ليست دي جوور كليك دغوا انسيرت كود جيتر ديال من ديال لا ليست هاي ديال لي جوور جينيريت صاي والاخرين ندير لهم لي جيتر ديال لي سيتر كاملين دونك كليك دغوا واخا ما طلبهاش مني انسيرت كود جيتر اند سيتر سيليكسيوني كلشي وندير جينيريت بس هو كيدير لي جيتر سيتر ديال لي زوطخ فاريابل كاملين لونترينور و لي ماتش جوو لي ماتش غاني و لو نون اي لو نون دو لا فيل نرجع ليكزارسيس ajouter à cette classe deux constructeurs un constructeur sans paramètres باش نديرو هو الاول دونك نجي تحت لي فاريابل هنايا كونترول اسباس ها هو الكونستركتور sans paramètres زيد et un constructeur d'initialisation avec tous les paramètres sauf la liste des joueurs يعني un constructeur فيه كاع لي فاريابل الا لا ليست ديال لي جوور ما تكونش فيه نجي هنايا كونترول اسباس ها هو الكونستركتور بارامتري شي في كلشي فيه دابا حتى ليست ديال جوور دونك غنكليكي ولكن نحيد لا ليست دي جوور فين هي ها هي هذه ليست جوور هذا غنحيدو دونك ونجي حتى هنايا ونحيد هذا اذا ها هما لي 5 فاريابل من غير لا ليست دي جوور هذا وعلاش طلبوا مني ندير ان كونستركتور كوم سا لان فاش كتبغي تكريي اون ايكيب راك عارف لو نون ديالها وعارف لو نون دو فيل ديالها وعارف شحال لعبات من ماتش وعارف شحال ربحات من ماتش وعارف شكون هو لونترينور ديالها ولكن لا ليست دي جوور غتبقى تزيدهم او فور ا ميزور ما غديرهمش من الاول les deux constructeurs doivent instancier la liste des joueurs avec une capacité de 25 c'est ça يعني كل فريق كيكونوا فيه 25 لاعب اذا لي دو كونستركتور بجوجهم خصني انستونسي داك الاري ليست ديالي ندير بان الكاباسيتي ديالو راها 25 اذا غنجي الكونستركتور بار ديفو هنايا وندير سميت الاري ليست سميتو جوور دونك جوور ايت ايغالا نيو اري ليست وفي الكاباسيتي كنديرها وسط لي بارونتيز 25 اذا كنقول ليه هنا بان هاد الاري ليست راه غيكون فيه 25 اوبجي نكوبي هاد لا لين كونترول سي ونجي هنايا كونترول في صاي هكا سالينا لا كلاس ايكيب وغنتوقف هنايا عارف راني قلت بان غندير جوج ديال لي بارتي في ليكزارسيس ولكن غنتوقف هنا لان الا بغيت نكري هذا خصني نتيليشارجي واحد الفيشي جار باش نخدم بهاد زون دو تكست هذه اللي كندخلو فيها اون دات فالفيديو غيطول عاوتاني واحد شويه فغنخلي لانترفاس غرافيك حتى لا بروشين فوا ان شاء الله اعتذر راني قلت غنكملو جوج ديال لي فيديو ولكن بان لي الافضل دابا وسط الخدمه بان لي الافضل دابا انه نخلي هذا حتى الفيديو جاي ان شاء الله نكتفي بهذا القدر ونشوفكم في لابارتي الثالثه والاخيره ان شاء الله السلام عليكم ورحمه الله